تعالوا نشوف الاستراكشر بتاع الكونفوليوشن نيورال نتورك از هول. يعني احنا حتى الان اتكلمنا عن الكونفوليوشن اوبريشن واتكلمنا عن تطبيقها في الكمبيوتر فيجن اللي هو ان احنا بنماتش تمبلتس او فيتشرز، وخدنا اكزامبل ازاي ان احنا الفيتشرز دي بتتغير او بنتعلمها اوتوماتيك لو احنا عندنا سوبرفايزد داتا سيت فيها الانبوت ايمجز والديزايرد ليبل بتاع كل ايمج. الاستراكشر او الاركتكتشر بتاع الكونفوليوشن نيورال نتورك تيبيكالي بيتكون من لايرز. في الاول خالص بنسميها كونفوليوشن لايرز، وهنا الكونفوليوشن لايرز ما هي الا عباره عن كونفوليوشن فلترز بنضربها او بنفلتر بيها الانبوت بتاع كل لاير قبلها. وبعد ما بنعمل الاوبريشن بتاعه الكونفوليوشن دي بنابلاي حاجه اسمها ماكس بولينج، هنتكلم عليها كمان شويه. كل لما نابلاي كونفوليوشن فولود باي ا ماكس بولينج، اللاير دي بنسميها كونفوليوشن لاير. بيبقى عندنا في كل لاير من دول مجموعه من الفلترز، كل فلتر بيبقى ليه سايز. السايز ده بيبقى سايز الباتش او التمبلت اللي احنا بندور عليها او الفيتشر اللي احنا بندور عليها. بس في كل لاير من دول ممكن يبقى عندنا اكتر من فلتر، يعني مش شرط يبقى عندنا فلتر واحد في اللاير، ممكن يبقى عندنا اكتر من فلتر. بيزد على ايه؟ بيزد على عدد الفيتشرز اللي احنا بندور عليها. يعني زي الاكزامبل اللي احنا خدناه، مش شرط نكون بندور على الهوريزونتال ايدجز بس، ممكن نكون بندور على الهوريزونتال ايدجز والفيرتيكال ايدجز وانواع مختلفه. وده بيتكرر في كل لاير من الكونفوليوشن لايرز دي. بعد ما بنخلص الكونفوليوشن لايرز بيبقى عندنا بعد كده حاجه اسمها فولي كونكتد لايرز. هنا دي اللايرز اللي هي احنا كنا بنتكلم عليها قبل كده، التراديشنال نيورال نتورك اللي احنا اتكلمنا عليها في الموديولز اللي قبل كده. هنا الكونكشنز بتبقى كل انبوت او كل ويت في اللاير الاولانيه بيبقى كونكتد بكل الويتس او كل النيورونز اللي في اللاير اللي فوقيه. الكونكتيفيتي بتاعه الويتس في الكونفوليوشن نيورال نتوركس مختلفه شويه زي ما هنشوف في السلايدز اللي جاي. فاحنا بنحتاج بعد ما نخلص الكونفوليوشن اوبريشن بنحتاج الفولي كونكتد لايرز دي لاسباب معينه هنتكلم عليها. اخر لاير هي عباره عن الاوتبوت لاير، ودي اللي احنا بناخد منها الكلاسيفيكيشن اوتبوت. هنا لو انا عندي مثلا 10 كلاسز انا بفرق بينهم، يبقى لازم يكون عندي 10 نيورونز في الاخر. ودي اللي احنا سميناها قبل كده السوفت ماكس لاير، اللي احنا اتفقنا لازم تكون هي اخر لاير في النتورك لو انا بعمل كلاسيفيكيشن او لو انا بعمل سوبرفايزد ليرنينج بروبلم. لو جينا نبص على الكونكتيفيتي بتاعه الكونفوليوشن نيورال نتورك هنلاقيها مختلفه عن الفولي كونكتد نيورال نتورك اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده. هنا لو بصينا على تو لايرز، لاير m-1 ولاير m، هنلاقي انه مش كل نيورون في لاير m-1 كونكتد باي نيورون تاني في اللاير اللي فوقيه. كان في التراديشنال نيورال نتورك كان اللي حاصل انه كل نيورون كونكتد باللي فوقيه بكل النيورونز اللي فوقيها، وبالتالي لو قلنا ان انا عندي مثلا 5 نيورونز في اللاير الاولانيه و3 في اللاير الثانيه، فالويت ماتريكس هنا هتبقى 5 في 3. في الكونفوليوشن نيورال نتورك الوضع مختلف. انا بيبقى عندي عدد معين من الويتس بيتحدد بالسايز بتاع الكيرنل اللي انا بعمل له ابلكيشن، او الفلتر كوفيشنتس اللي انا بفلتر بيها الانبوت لاير. في الحاله اللي قدامنا دي انا عندي 3 ويتس بس، اللي هم الاحمر والازرق والاخضر، وهم دول الثلاثه ويتس اللي انا بعمل لهم فلترنج او اللي انا بفلتر بيهم الانبوت سيجنال بس. فبالتالي الويت ماتريكس هنا او الويت فيكتور في حاله السنجل دايمنشن هو 3 بس. لو احنا كنا بنتكلم على فولي كونكتد نيورال نتورك كانت هتبقى 5 في 3. ده بنسميه ويت شيرنج، يعني انا الويتس ار شيرد ما بين كل 3 نيورونز واللي جنبهم. اللي بيحصل كالاتي، انا لو انا عايز اجيب حاصل الفلترنج بتاع اول 3 نيورونز 1 و2 و3، فبابلاي الويتس اللي هي الاحمر والازرق والاخضر، بيطلع عندي اوتبوت الاولاني في اللاير اللي فوقيه. نعمل سلايدنج لناحيه اليمين بنفس الويتس، مش ويتس جديده، ونعمل نفس الكلام مع نيورون 2 و3 و4، بيطلع عندي الاوتبوت الثاني، وسلايدنج مره كمان بيطلع عندي الاوتبوت الثالث. هنا عدد الويتس شيرد ما بين النيورونز بتاعه اللاير الاولانيه وبعضها.
كل نيورون في كل لاير بيبقى ليه فيلد اوف فيو، او حاجه بنسميها ريسبتيف فيلد لللاير الثانيه. يعني فور اكزامبل النيورون الاولاني في لاير ام ده باصص بس على اول 3 نيورونز في اللاير ام ماينس 1. لو كنا بنتكلم على فولي كونكتد نيورال نتورك كان هيبقى النيورون ده باصص على كل الانبوت نيورونز في اللاير اللي قبلها. لو جينا نعمل ديبر نتورك، يعني لو زودنا لاير كمان، هنلاقي انه كل ما بنجو ديبر كل ما الفيلد اوف فيو بتاع النيورونز او الريسبتيف فيلد بتاع النيورون بيزيد with respect to اللايرز اللي تحته واللي تحته واللي تحته. يعني مثلا النيورون اللي في لاير ام بلس 1 ده باصص على الثلاثه نيورونز اللي قبليه، ولو جينا نبص على اللاير اللي قبله هنلاقيه باصص على كل النيورونز اللي في اللاير اللي قبله. ليه؟ لانه كل واحد من الثلاثه اللي في لاير ام باصص على ثلاثه معينين في اللاير اللي هي ام ماينس 1، والاخراني خالص هيبقى باصص على كل النيورونز اللي في اللايرز اللي قبليه. وهكذا كل ما بنجو ديبر كل ما الفيلد اوف فيو او الريسبتيف فيلد بتاع النيورون بيزيد او يوسع بالنسبه للانبوت. ده تقريبا هو نفس اللي بيحصل في عين الانسان، انه بيبقى فيه خلايا معينه مسؤوله عن اجزاء معينه في الصوره والوان معينه كمان. عشان كده الكونفوليوشن نيورال نتورك مناسبه جدا للتاسكات بتاعه الكمبيوتر فيجن، لانها شبه جدا اللي بيحصل في عين الانسان. دلوقتي نقدر نفهم اكتر فكره الكونفوليوشن فلتر والايدج ديتكتور زي ما كنا بنتكلم عليها قبل كده. فهنا الارقام اللي موجوده دي هي نتيجه الليرنينج اللي حصل في الكونفوليوشن نيورال نتورك، وبيبقى عندنا اكتر من فلتر من دول في كل لاير. زي ما اتكلمنا الفلترز اللي احنا بنحطها في كل لاير دي صحيح احنا الويتس بتاعتها ما بنتعلم، يعني ما بنحطهاش بايدينا، دي بتبقى نتيجه الليرنينج، بس عددهم احنا بنحدده بنفسنا. هنا الاركتكتشر بتاع النتورك فيه بارامترز كتير جدا اكتر من ما كانت في الفولي كونكتد نيورال نتورك. في الفولي كونكتد نيورال نتورك كان كل المطلوب مننا ان احنا نحدد عدد اللايرز وعدد النيورون في عدد النيورونز اللي في كل لاير. هنا احنا مطلوب مننا نحدد عدد اللايرز الكونفوليوشن لايرز الاول، وبعدين عدد الفولي كونكتد لايرز، وبعدين في كام فلتر في كل لاير، وكمان السايز بتاع كل فلترز. كل اللي احنا قلنا عليه ده هي عباره بنسميها هايبر بارامترز، اللي هي الحاجات اللي احنا محتاجين نحددها قبل ما الالجوريثم بتاع الباك بروباجيشن يبتدي. عدد الفيتشرز اللي في كل لاير دي احنا بنحدده صحيح بنفسنا، بس بيبقى جايدد باي الفيتشرز اللي احنا بندور عليها او اللي احنا بنكسبكت ان النتورك تتعلم. يعني فور اكزامبل مثلا لو احنا بنتكلم على اول لاير فور ايمجز، فاحنا عارفين ان اللاير دي في الغالب هتبقى بتدور على ايدجز، وعارفين انه عدد الادجز اللي موجوده في الصوره او انواعها محدوده، يعني في الغالب بيبقوا 16 ادج او حاجه زي كده. ممكن توصل اكتر كمان، ممكن توصل ل 64 على حسب الكومبلكسيتي اللي في الانبوت ايمج. ونفس الكلام ابليكابل على اللايرز اللي بعدها لغايه لما نوصل للفولي كونكتد لاير. ممكن نفيجوالايز الكونفوليوشن نيورال نتورك از ا فوليومتريك جراف. ممكن نبص على فكره الفيتشر مابس او عدد الفيتشرز او عدد الكيرنلز اللي في كل لاير از ا كيوب، بمعنى انه لو قلنا مثلا انه الانبوت ايمج هي اللي داخله لللاير اللي اسمها سي 1 هنا، فالكيرنل اللي هيتضرب في سي 1 ده عباره عن 5 في 5 كيرنل او 5 في 5 باتش، وعندنا منه 96 كيرنل او 96 فيتشر. الاوتبوت هيبقى عباره عن 96 صوره، ده نتيجه الفلترنج بتاع الخمسة في 5 مضروبه في الانبوت ايمج. لو افترضنا ان كل صوره منهم هي عباره عن 55 في 55، فاحنا عندنا 96 صوره من دول، فده اكنه كيوب الفوليوم بتاعه عباره عن 55 في 55 في 96. ونفس الكلام نقدر نبص عليه في اللايرز اللي بعدها واللي بعدها لغايه لما نوصل للفولي كونكتد لاير. فمثلا في اللاير اللي هي سي 2 دي عندنا 256 فلتر، في اللاير سي 3 عندنا 384 فلتر، وهكذا.
في الفولي كونكتد لايرز اللي بعدها بيبقى عندنا عدد النيورونز لازم يكون مساوي للفوليوم بتاع الكيوب اللي قبليه. يعني هنا ال 4096 دي لازم تبقى هي 13 في 13 في ال 256، لانه احنا اكننا بنكونكت كل النيورونز اللي في الكيوب ده بكل النيورونز اللي في الفولي كونكتد لاير، فلازم او اكننا بنفردهم على 1 دايمنشن، فلازم يبقى العدد ده هو الفوليوم بتاع الكيوب اللي قبليه. واللي بعد كده الفولي كونكتد لايرز اللي بعد كده بتبقى ديزاين برضو باي هاند، احنا اللي بنتشوز الهايبر بارامترز دي. اتفقنا انه في كل لاير من الكونفوليوشن لايرز دي بيبقى عندنا كونفوليوشن اوبريشن فولود باي ماكس اوبريشن اللي احنا بنسميها ماكس بولينج. فبعد ما بنعمل الكونفوليوشن اوبريشن بنبتدي نابلاي اذر فلترز. الفلترز دي بتبقى عباره عن باتش برضو، وليكن مثلا 5 في 5 او 10 في 10 وات ايفر النمبر اللي هنختاره. بس هنا ما بنعملش التراديشنال كونفوليوشن اوبريشن، هنا بنعمل نون لينير فلتر في الحاله دي اللي هو بنسميه الماكس فلتر، ان احنا بنشوف فين الماكسيمم بيكسل او الماكسيمم اكتيفيشن في ال5 في 5 سبيس بتاع الكيرنل، وهو ده اللي احنا بنحطه في الاوتبوت. طيب ليه بنعمل كده، او ايه هدف الماكس بولينج لايرز دي؟ هي ممكن نفكر فيها اكنها زوم اوت اوبريشن. يعني احنا في الصور بيبقى البيكسلز اللي جنب بعض غالبا الاكتيفيشنز بتاعهم قريب من بعض، خصوصا لو احنا بنتكلم على بلين ايمجز. لو مثلا الجزء اللي في الصوره اللي باصص مثلا على سماء او ارض او حته الالوان بتاعتها يونيفورم، فما احناش محتاجين ان احنا ناخد كل البيكسلز اللي في كل جزء من الصوره، احنا ممكن ناخد الماكسيمم بس، ومش هنبقى بنلوز ديتيلز كتير لانه الحاجات اللي جنب بعض تقريبا قريبه من بعضها. الكلام ده ابليكابل او هيفيل بس في الاماكن اللي فيها ايدجز، لانه عند الايدج بيحصل اختلاف ما بين البيكسل انتنسيتي واللي جنبها. however لو احنا كررنا العمليه دي باي سلايدنج ويندو على الصوره كلها، الايدجز برضو الديتيلز بتاعتها هتتاخد معانا at a certain point of time، ولكن اكننا عملنا زوم اوت على الصوره شويه بحيث ان احنا نقلل الليفل اوف ديتيلز اللي احنا بنبص عليه. طيب ايه هدف الفولي كونكتد لايرز؟ يعني احنا كده عرفنا هدف الكونفوليوشن لايرز وهدف الماكس بولينج. طب الفولي كونكتد لايرز هدفها ايه؟ اذا كانت الكونفوليوشن فلترز بتبص على فيتشرز في اماكن معينه من الصوره، دي بنسميها لوكال فيتشرز. يعني زي الاكزامبل اللي قدامنا كده، لو احنا قلنا ايه الفيتشر بتاعه العين، فدي بتدور على اماكن العين في الصوره بس، فالكورليشن ماب او الاوتبوت هيبقى ماكسيمم عند الاماكن اللي فيها عينين بس. هنا احنا ما بصيناش على اي فيتشرز جلوبال للصوره ككل، احنا بندور على حتت معينه او لوكال فيتشرز. لو احنا مثلا بنقول ايه في كاركترستكس معينه للصوره ككل، احنا ما جاتش معانا واحنا بندور على الباتشز دي. فمثلا لو خدنا اكزامبل الفلتر اللي بيدور على العين، فالاكتيفيشن بتاعته هتبقى ماكسيمم عند اماكن العين بس، وملهاش اي علاقه باي حاجه تانية في الصوره. طيب لو احنا انترستد في كاركترستكس معينه بتبص على الصوره ككل، يعني جلوبال فيتشرز مش لوكال فيتشرز، الكونفوليوشن فلترز مش هتساعدنا في الحكايه دي الا لو كان الريسبتيف فيلد بتاع النيورون ده باصص على الصوره ككل، زي الجزء بتاع لاير 3 هنا اللي هو باصص على الوش ككل. عشان نحسن او نزود فكره الجلوبال فيتشرز دي بنحط الفولي كونكتد لايرز، لان الفولي كونكتد لايرز دي بتيجي بعد الكونفوليوشن لايرز، وبالتالي هي بتبقى باصه على الصوره كلها، والكونكتيفيتي بتبقى لكل النيورونز اللي في الانبوت، وبالتالي احنا باصين على كل البيكسلز اللي في الصوره مش جزء واحد. هنا نبقى جمعنا الادفانتجز بتاعه اللوكال فيتشرز بتاعه الكونفوليوشن فلترز، والادفانتجز بتاعه الفولي كونكتد نتورك اللي هي بتبص على الجلوبال فيتشرز،
وكمان الماكس بولينج ساعدنا ان احنا نعمل زوم اوت ونركز بس على الديتيلز المهمه، ومش لازم نبص على كل بيكسل باي بيكسل. وده سبب الاركتكتشر او الاستراكشر اللي احنا شرحناه بتاع الكونفوليوشن نيورال نتورك. اخر لاير خالص اللي هي السوفت ماكس. طبعا دي الهدف منها واهميتها هو ان احنا نعمل كلاسيفيكيشن، وهو ده الهدف بتاع النتورك ككل. without soft max مش هنقدر نطلع class labels، ومش هنقدر نطلع output زي مثلا example faces. مش هنقدر نقول identity بتاعت الشخص اللي جوه الفيس ايه. وزي ما اتفقنا قبل كده هي نفس اللاير بتاعت الفولي كونكتد نيورال نتورك، هي بالظبط. هي ان احنا عندنا عدد النيورونز بيساوي عدد الكلاسز، والاوتبوت لازم يبقى 1 نيورون بس هو اللي اكتيفيتد والباقيين كلهم زيروز علشان نقدر نعمل كوريكت كلاسيفيكيشن.